تقول لي انا ما باغيش نفشل، ما باغيش تفشل ما غاديش تنجح. ما كايناش اصاحبي شي حاجة سميتها ما باغيش تفشل وباغي تنجح، ما كايناش، impossible. وكاع الا جات غادي يكون نجاح غير زهره، وكما قلت كاع الا كان النجاح غادي يكون شي نجاح زهراوي، يعني الا جيت تعاودوا ما هادشي طرا ويقدر يتبدل ال domaine ويقدر يقدر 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 بزاف ديال الحوايج، وبالتالي ماشي ناجح. ملي كنسميو شي واحد عندك the formula ديال ال success تبقى تعاودها وتعاودها وتعاودها. Hey guys، ça va بخير؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم باغي ندوي على واحد الموضوع، فهمتي، ديما كلشي كيدوي على النجاح، ندوي شوية على الفشل. الفشل حتى هو زوين، على حقيقة اصلا النجاح تيجي من ورا الفشل، فهمتي، ما كاينش اصلا شي نجاح بلا فشل، ولا بد من الفشل. كما كنت قلت في واحد الفيديو شحال هادي، انا كنحب الفشل، فهمتي، وما عادش ندوي على بزاف ديال التجارب الفاشلة في حياتي، وتنفشل، فهمتي، كل سيمانه وكل شهر وكذا، ويقدر يكون هذا هو سبب النجاح. غادي ندوي على واحد التجربة مؤخرا طرات، فهمتي، تجربه وحده، تجربه غندوي على تجربه وحده لعل وعسى تكون واحد العبرة لواحد الناس اخرين، فهمتي، تانسبيراو منها، يديروا منها شي حاجة. وفي الاخر هذا هو من كاع من هاد les vidéos هادو، هو فهمتي انت باغيك تتحرك، باغيك دير شي حاجة. المهم البارح كان Saint-Valentin، وكانت الدنيا مزيانه، وكان البيع طالع، وكنا موجدين الاقبال، وكنا خدامين، وشي شهر ونص هذا باش بدينا، والامور كانت غاده مزيان، وكنا فرحانين، وعندنا top ديال كنا جبنا واحد ال produit ودرنا ليه واحد الحملة ديال ال pre-order، وجبنا اكثر فتنا 3000 order قبل Saint-Valentin، وعرفنا عليه الطلب بزاف، وكوموندينا يجي من la Chine، وجا دخل لتايلاند، و donc حنا صافي راه بيغ. هاد ال produit هذا يقدروا يعرفوه بزاف ديال الاخوان، اللي هو هاد الاخ هذا الزويون، فهمتي، درناها OK احسن هديه ممكن تعطاها في Saint-Valentin، والاخوان الحجرة تسالت ليه. المهم سميتو talking hamster، فهمتي، هامستر كتقول ليه شي هضره كيعاودها، يعني منتج بسيط. المهم اوردرينا منه 10000، والامور غادا مزيان، والمبيعات غادا top، والفيسبوك campaign فهمتي يوميا كتجيب ال sales. هادي كتجي وصل للديوانه تقول لك لا ما غاديش تاخذو، لان كاين واحد القانون في الطالون تيقول لك ممنوع تستورد الالعاب الا الا كانت عندك رخصه. وبالتالي مشينا تسجلنا باش ناخذ الرخصة، وحاولنا نسرعوا الاجراءات، ولكن قال لنا غادي تاخذوه ان شاء الله من بعد 3 شهور، ومن بعد 3 شهور خصنا نخلصوا كاع هاد الفترة هادي اللي جلس عند الديوانه. وهادشي يعني الخسارة قداش كبير، الخسارة ديال ال produit، الخسارة ديال غادي نخلصوا ال magasinage، الخسارة ديال اصلا حنا ما بايعينوش، لان كاع دوك ال orders كاملين تكنسلاو لينا، تعطلنا على عباد الله وخسرناهم اصلا، وزدناهم عطيناهم كوبون ديال 20% باش نحصروهم، ديال لو بغيتي تشري في المستقبل سمح لينا هكا كوبون. وزيد عليها الخسارة ديال فيسبوك Ads اللي خلصناه، وماشي فيسبوك Ads بلا ما غادي نقول الشركات الاخرين، لان كنتعاملوا مع بزاف ديال الشركات ديال الاعلانات، لان الا كان ال business ديالك ما يعول على فيسبوك Ads بلا ما تسميه business، غير سدو وارتاح. ولكن في هاد الظرف هادي كانوا des produits اخرين اللي جبناهم في Saint-Valentin الحمد لله، ومشاو مزيان وكوفراو هاد الخسارة. واش خرجنا رابحين؟ لا ما خرجناش رابحين، خرجنا بخسارة في الاخر اللي هي خسارة صغيرة اللي شي خطا على شي. واش ديما كتربح؟ لا ماشي ديما كتربح، مرات كتربح مرات كتربح. واش هادشي استفدنا منه؟ استفدنا منه بزاف، لان العام الجاي راه عندي الرخصة ديال الالعاب، ندخل الالعاب وباقي عندي ال stock، و je suis sûr غادي نبيعو قبل العام الجاي. عطا الله المناسبات باقي جايين، وعطا الله فين يتباع، وباقي عندي الرخصة. طلعت باش كنقول ال mindset مهم، ال mindset غتخلق الفرق ما بين واحد وواحد. انا كنشوف الحل في كل مشكلة. كاين خونا اللي غادي تجيب ليه حل، غادي يقول غادي يشوف لك المشكلة في كل حل، غادي تعطيه حل يقول لك لا هذا ما يخدمش لانه هكا، لا هذا ما يخدمش، يبقى ديما يعرق له. واخر message اللي بغيت نوصله هو شوف، غادي تتقبل الفشل، بغيتي تمشي بعيد تولي صاحب الفشل، يولي عشير كتبات انت وياه، تتعشى به، كيتغدى بك، المهم ديما فهمتي مرافقين في الطريق، ديك الساعة تمشي بعيد وتبقى مرتاح. انا بزاف ديال الاخوان تيجي يقول لي اخويا سيمو باغيك تقول لي، تنقول ليه OK، تقول لي انا ما باغيش نفشل، ما باغيش تفشل ما غاديش تنجح. ما كايناش اصاحبي شي حاجة سميتها ما باغيش تفشل وباغي تنجح، ما كايناش، impossible. وكاع الا جات غادي يكون نجاح غير زهره، وكما قلت كاع الا كان النجاح غادي يكون شي نجاح زهراوي، يعني الا جيت تعاودوا ما هادشي طرا ويقدر يتبدل ال domaine ويقدر يقدر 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 بزاف ديال الحوايج، وبالتالي ماشي ناجح. ملي كنسميو شي واحد عندك the formula ديال ال success تبقى تعاودها وتعاودها وتعاودها ويسدوا عليك الباب تعاودها وتبدل كلشي. الصديق مصر كان قال لي في 2017 واحد الجملة اللي ما بغيتش تنسى ليا، قال لي عافاك اخويا سيمو انا باغي شي business ما فيهش المشاكل. قلت له ما يمكنش نعاود، لان الفلوس ديما كاينه من ورا المشكل، ديما الفلوس كاينه من ورا مشكلة. كتحل باش انت تاخذ الفلوس خاص تحل المشكلة، كتحل المشاكل لراسك وكتحل المشاكل لناس اخرين. بحال دابا فهمتي، راه هذا راه حليتي ليه مشكلة، هو كان تيفكر شنو يشري في Saint-Valentin، جبتي ليه انت وبينتي ليه في اشهار واعر كيدوي كيتجاوب معاه بلغتو. لغة بلادو، بلاد لغتو، لغة بلادو. راه نسيت ما قلت واحد الخسارة اخرى، هي جبنا ناس modèles زويونين، مثلنا الاشهار، حتى الاشهار حتى هو تخلصوا فيه دوك ال modèles، وتخلص الكاميرامان وتخلص كل شيء، وفي الاخر حتى هادي زيد على الخساره، راني نسيتها. والوعوريه ديال الناس تيبان لك كيديروا الفلوس هو القوة ديالهم في كيهاندلوا المشاكل. المشاكل اللي عندنا السيطان كامل راه مشاكل صغار. الا واحد الصاد تيعجبني اللي هو دونالد ترامب، تنتمنى تقرا الحياة ديالو، نسى لي داكشي ديال العنصرية وما نسى لي دوك الافلام اللي كيحفظوك وداكشي اللي كيحفظوه ليك وتجي كتعرضوا، لان ما خاصكش تبقى تعرض، خاصك تولي تخدم. هذا قبل كلشي، ديما بقى فهمتي تقرا نتايا، ما تبقاش تسمع. راه TV ولا كاع داكشي هادوك تيسمعوا لك باش تخرج انت تبقى تعاود نفس الهضرة وتبقى عايش حياتك كي كتعاود. غادي تمشي غادي تقرا على الحياة ديال دونالد ترامب، الصفقات ديالو، كلشي ديالو، غادي تعرف الحجم ديال الضغوط والكريديات فاش كيدخل راسو والمشاكل. هو ما فهمتي تسمع شي كريديات خياليين، انا الا كان عندي غير 0.01% ديالهم نبات بلا ناس، والله ما يجيني. القوة ديال داك السيد ولا بزاف ديال الناس هي القوة انهم كيهندلوا المشاكل، وبالتالي الاخ خاصو يتقبل المشاكل، لان المشاكل هادي طراو. PayPal غادي تسد ولا غادي يصيفطوا لك اجي confirmer معانا هادي، فيسبوك غادي تسد، غادي يجيو المشاكل من المعلم، ال supplier طلع لك السلعه، كاين طرا شي مشكل، كاين شعلات فيها العافيه. كانت هادي عند DHL في هونغ كونغ وشعلات فيها العافيه، يعني هذيك ما تخرجلكش كاع من الحساب. كاين حصلات في الديوانه. والقوه ديالك كتبان تتهاندلي هاد المشاكل. الخلاصة القول ديال هاد الفيديو هذا كامل هو المشاكل خاص تولي تبغيهم وتعرفهم، راه جايين جايين. مادام غادي تتحرك غادي ينزل عليك مشكل خاصك تحلو، خاص تبدا تحل المشاكل وتبدا تتوقع المشاكل اللي ممكن تطرا وتحلها، والفشل غادي تتقبلو. في شي مطعم ولا في شي centre d'appel ولا اي حاجة ولا اي خدمه، ما غاديش نمشي نتفرج في كوره، لان باقي انا ما كتسمحش ليا الوقيته باش نمشي نتفرج في كوره، لان اصلا الماتش طاري فيا انايا، الماتش ديك الساعة طاري فيا انا، عاد نتفرج في الماتش. ما نتفرجش في التلفازه، لان التلفازه كاع داكشي اللي كتعطيك bullshit، ما عندها باش تفيدك، ما كيعطوك حتى شي حاجه. هادوك التلفازه، فهمتي، تيبيعوا لك الازمه. حاجة اخرى، ما نمشي، ما كاين لا samedi soir، لا الجمعة بالليل، لا السبت بالليل. ديك الساعة لان السهرة ديك الساعة طاريه فيا انا، علاش نمشي؟ كتلقى بنادم موظف عادي وكيمشي لشي بلايص، يمشي يسهر باش ياخذ التصويره باش يبان واعر. fuck، كتكذب على راسك الصاد. اللباس، ما نحتاجش نلبس brand، نلبس شي حاجة عاديه، ما نحتاجش نلبس زارا، غادي نلبس تيشيرت عادي، غادي نلبس كلشي عادي. ما غاديش نحتاج بحال دوك الكوستيمات اللي كنبان بهم ديما، custom made، مقادين ليا انا، ما تلقاش copie ديالهم في العالم. donc دابا ونزيدك حاجة اخرى، حتى ال design انا اللي راسم. ولكن هادشي دابا، قبل لا صاحبي، ما لبس لا brand لا والو، لبس تيشيرت عادي وتجي نلبس شورت عادي ولا سروال عادي، جاكيطه عادية ديال 100 درهم بارك، لان الوضعية ما كتسمحش. هادشي نحاول نبان انا لاباس عليا وانا راه ما لاباسش عليا، نبقى نكذب على راسي. انت عارف راسك شحال كتشد، فهمتي؟ لا لبس مزيان كدا، وكيزيدوها كيهزوا واحد السوارت ديال الاودي وكيهزوا السوارت ديال المرسيدس، هو ما عند الطوموبيله لا والو، وخارج تيتمشى السوارت في يد والايفون مدرح في يد. ويقدر يكون vrai، لان فهمتي تيخسروا فلوسهم. هادشي فاش كيمشيو الفلوس، فهمتي، تيمشيو في التدهور الخاوي. لا يوم هذيك يقول علاش ما شريتش ايفون X؟ نقول لهم السي هو باش نصور دابا باقي خدام، علاش نشري؟ واهم حاجة ماشي ندير بحالهم كيمشيو كيشدوا الطوموبيلات بالكريدي. لا اخويا، اش بيني وبين شي طوموبيل؟ غادي نركب في ال public transportation. هادشي الا ما لقيتنيش درت شي بيكالا عادي، غادي نعيش مأزم، وما غاديش نشري دار بكريدي، وما غاديش نمشي نكري شي دار واعره. غادي نمشي غادي نكري شي دار اللي عادي، ونقدر نكري بيت. المهم اهم حاجة ديك الساعة هي ال cash baby، غنجمع الكاش، جمع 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 الفلوس اللي ممكن دير بهم من بعد شي حاجه. bien sûr غادي تعيش واحد العامين ولا شي عوام مكفسه بزاف باش تعيش البقية ديال حياتك مرتاح، ما خاصك تاخر على عاود. ما قليل، راه كلشي باغي يعيش دابا، ما كاينش اللي مستعد، فهمتي، يدفع الثمن. وهذا هو اسوء سيناريو كاع ممكن يطرا، فهمتي. مع قلت باجي سميتو غادي يقول لك لا راه ما يمكنش الوقت صعيب. لا اخويا لا، شوف، غادي downgrade ديال الحياة ديالك كاملة وتمشي تقلب على خدمة و à zéro غتبدا وغادي توصل.